هذا للدعاء له. فائدة بارك الله فيكم، رأيت بعض أهل العلم الكرام الأفاضل يقول بأن الدعاء بعد دفن الميت دعاء يسير ليس فيه شيء من الطول، وبعضهم يقول هذا شيء آخر، أن هذا الدعاء بعد دفن الميت إنما ورد عن عمرو بن العاص، وهذا اجتهاد منه، وأما حديث الباب فمعلوم. ويظهر لي والله أعلم أن هذا القول ليس بصواب. طيب ما الدليل؟ مراجعة آثار الصحابة، فإن هذا لم يرد عن عمرو بن العاص وحده، هذا لم يرد عن عمرو بن العاص وحده، وإنما جاء عن جمع من الصحابة. فقد روى ابن أبي شيبة بإسناد صحيح قال: كان أنس بن مالك إذا سوي على الميت قبره قام عليه فقال: اللهم عبدك رد إليك فارأف به وارحمه، اللهم جاف الأرض عن جنبه وافتح أبواب السماء لروحه وتقبله منك بقبول حسن، اللهم إن كان محسنا فضاعف له في إحسانه، أو قال فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. إذن الدعاء بعد دفن الميت هذا وارد عن الصحابة رضوان الله تعالى عليه. وأيضا يقول ابن جريج: سمعت عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة يقول: رأيت ابن عباس لما فرغوا من قبر عبد الله بن السائب والناس معه قام ابن عباس فوقف عليه فدعا له. قلت: أسمعت من دعائه شيئا أو من قوله شيئا؟ قال: لا. رواه عبد الرزاق بإسناد صحيح. أيضا جاء عن نافع قال: توفي عاصم بن عمر وابن عمر غائب، فلما قدم قال: دلوني على قبره، فوقف عليه ساعة يدعو. رواه ابن أبي شيبة والخبر صحيح. فائدة بارك الله فيكم، يعني الآن الدعاء للميت على قبره هذا ورد عن عمرو بن العاص وابن عباس وابن عمر، وأيضا بارك الله فيكم عن أنس بن مالك رضي الله عنهم أجمعين. فائدة بارك الله